السلام عليكم الاخوان المغاربه. هذا الفيديو هذا كنوجهوه لجميع المغاربة اللي مقبلين على الهجره. وش كنقول لكم، يعني راه القضية شوية صعيبه، ولكن واخا تصعب يعني ما تكونش بحال العيشة في المغرب، تبقى حياتك ديما في المغرب. يعني هذا هو اللي كاين. ودوك المغاربة اللي كيكونوا في اوروبا وتيبقاو يعلقوها ما تجيوش فين معذبين روسكم فين، كنقول لهم يعني واخا يبقى 5 اورو في اوروبا كاملين نجيو نقسموه معاكم. هذا فيديو من عندي لكم. 5 اورو تبقى في اوروبا كاملة نجيو نقسموه معاكم، ولا نعيشوا تما معاكم في المغرب، ولا نبقاو معاهم في المغرب. حقاش اخويا ما كاين والو، ما كاين والو اخويا في البلاد. قهرونا بزاف، قهرونا اخويا صراحه. البلاد زوينة ديال العيش، الامن، كلشي كاين، الماكلة كلشي كاين، ولكن اخويا راه ماشي هذه هي الحياة. راه ماشي بالضبط الحياة تقول لك راه حنا هانيين صافي. راه هذاك بغينا اخويا نخدموا حنا حنا، وبغينا نديروا وليدات. مستقبل بنادم عنده 30 عام 31 عام كتلقاه مرمي النهار كامل هو كيطلع في الشمس. اشنو اخويا غادي تسنى؟ شنو غادي تسنى من البلاد تاعك؟ حنا هذا الفيديو اخويا كنوجهوه لكم دابا من الحدود النمساويه، الحدود الصربيه، يعني مع المقدونيه، داخلين رجل 10 كيلومترات. والله تمارك احلى تمارك.